عسلامة. عسلامة. شنو اسمك؟ اسمي سارة سعيدان. منين انت؟ من تونس. من تونس العاصمة؟ من رادس. اه، من رادس. بحذيكم. اي exactement. انت جيت باش تلعب الصندوق. اي. كيف سمعت بها اللعبة؟ انا قاعدة هكا وقتها مريضة، شادة الفرش، ديما مريضة محالة. حليت ال PC وفما page لقيت فيها نسمة عاملة recette، هيا نجربوا زهرنا. انا طول هكا معناتها بعثت تصويرتي و numéro تليفوني وفيسع فيسع، معناتها même pas دقيقة ما تعديتش وطلبتوني في التليفون. تعالى تحفوا. مشيت انا واختي نهار السبت، اخر نهار، déjà 400 و 300 جاو عملوا casting و فرحت بيا كريمة على الاخر. قعدت نحكي انا وياها، شيخت عليا على خاطرني نلعب boxe. انا نحب نشكر نسمة على الاخر على خاطر في الجمعة اللي عديتها ياسر تفرهدت وعملت برشا صحاب وعملت جو على الاخر، و quel que soit معناتها ربحت ولا ما ربحتش، déjà انا هكا ولا رابحه على خاطرني ربحت ناس ياسر باهيين وطيبين وكهو.